نفيتيو هاد البوجي في هاد النقطة هادي باش كنديرو واحد الثقب تماك بهذا الشكل. من بعد كنجيبو هاد الفتاحة كنقطعو من هاد الجهة الآن نقوم بتلحيم هذا الجزء بهذه الطريقة. هذا هو الشكل الذي نحصل عليه. اش كيبقى لنا من بعد كنركبوه بهذه الطريقه هذه. حاملة مفاتيح في نفس الوقت فتاحة. طبعا هذه الفتاحة غتكون خاصة بالميكانيسيان. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. إلا عجبكم شاركوا في القناة، ضغطوا على إعجاب، وأي تعليقات مرحبا، وإلى اللقاء.